مش عيب ابدا ان انا لما اروح اسال عليها والاقي ان القطعه بقت ب7 جنيه ان انا ما اشتريش. قال لي مستحيل تقدري تعمليها في البيت، وانا اخدت الموضوع تحدي. كل اللي انا عملته ان انا جبت 3 معالق بالعدد من السكر، وعلى فكره ممكن تستخدمي سكر غامق عادي لو انت مش عندك سكر فاتح، وجبت عليهم بنفس المعلقه برده معلقه من القرفه، وبعدين قلبت الاتنين مع بعض. انا عاوزاهم يكونوا عاملين معايا زي حبات الرمل بالظبط، يعني الاتنين مندين على بعض بالشكل ده. سبتهم على جنب. هجيب نص كوبايه من الميه، كمان عليهم معلقتين 2 من السكر، كمان عليهم معلقتين 2 من الدقيق، وقلبتهم كويس جدا بالشكل ده. ضفت عليهم باكت من الخميره، وهسيب بقى خليط الخميره ده على جنب. وهجيب هنا نص كيلو دقيق، هو ده اللي انا جبته معايا وانا جايه. بدل ما اجيب بقى 3 قطع ب21 جنيه، لا انا جبت نص كيلو دقيق ب10 جنيه. بعد كده انا خلطت الدقيق بتاعي كويس جدا، ضفت عليه رشه ملح، معلقه صغيره من البيكنج باودر، وهعمل فيه فتحه بالشكل ده. وهنزل بنص كوبايه من الزيت، عليه معلقه واحده من السمنه، اي نوع سمنه هتستخدميه. لو ما انتش هتستخدمي سمنه، ضيفي مع نص كوبايه ومعلقه من الزيت. تمام كده تمام. بعد بقى ما عجنت كده، هبدا ونزلت كمان بخليط الخميره. العجينه بتاعتي لسه محتاجه سوائل، بعجن بميه، بكمل عجن بالميه لغايه ما تيجي معايا العجينه ناعمه بالشكل ده. هاخدها على الرخامه دقيقتين 2 بالعدد، افردهم كده يعني اعجن فيها لغايه ما العجينه هتيجي معانا ناعمه بالشكل ده. هرجعها تاني البوله وهغطي عليها واسيبها عشان تختمر. انتوا عارفين احنا في الصيف يعني في اقل من ربع ساعه لقيتها ازيد من الضعفين. دلوقتي بقى انا ههبط الخمر زي ما انتوا شايفين، وهبدأ ان انا اقسمها. انا قسمتها بنفس الحجم بالظبط بتاع الافران، بتبقى حوالي 65 جرام. انا ما بشتغلش بالجرامات، انا بعمل كده. المهم ان انا اخلي القطعة كلها زي بعضها بالشكل ده. انا كمان مزودة الحجم عن بتاع الافران. النص كيلو دقيق عمل معايا اللهم بارك 17 قطعة. بعد ما خلصتها تقطيع بالشكل ده، هبدأ ان انا اجيب طبق فيه 3 معالق كبار من السمسم، طبق تاني فيه نص كوبايه من الميه، ودوبت فيها معلقه من السكر وسبته على جنب. وطبعا السكر بالقرفه اللي احنا سايبينه من الاول، ويفضل ان احنا نعمله اول خطوه عشان يندي مع بعضه كده ويبقى خليط واحد. ببدا ان انا احشيها بالسكر بالقرفه، وبنزلها في الميه بسكر، وبعدين في السمسم على طول كده. ما شاء الله السمسم يفضل لازق فيها ومستحيل بقى ينزل منها ابدا، وهتشوفوا دلوقتي النتيجه. وطبعا لو مش بتحبي القرفه او عندك ولادك مش بياكلوها، انت هتحشي بسكر بس. بس الصراحة القرفة يعني مغذية جدا وحلوة للكبار وللأطفال، كمان بتدي طعم حلو جدا. هنخلصها، ما بتاخدش اي وقت تماما، هي اصلا لا بتحتاج فرد ولا اي حاجة. انا بس بفتحها كده بايدي، وبعدين بحشي واقفل على الحشو، وبنفس الطريقة. اللهم بارك. كل الكمية دي من نص كيلو دي، احسبوا كل العدد ده في 7 جنيه. شوفي انت وفرتي ولا موفرتيش. تدخل بقى الفرن بعد ما سبتها اختمرت لتاني مرة. طبعا سبتها ربع ساعة بعد ما شكلتها، وشغلت الفرن على درجة حرارة 180، وكنت مشغلة من تحت بس. على فكرة انا ما احتجتش ان انا اشغل الشواية ولا دقيقة واحدة، لان الفرن حامي. انت بقى على حسب الفرن بتاعك، لو احتجتي هتحتاجي ان انت تشغلي الشواية في اخر دقيقة بس. اللهم بارك. هشة وخفيفة ودايبة وطرية، وزي ما انتوا شايفين السمسم، لا بتاعة الافران بالسمسم بيقع من عليها اكتر من دي. اللهم بارك. طريقة تحفة وبسيطة ومش بتاخد اي وقت خالص. اظن بقى انا استاهل ان انتوا تقولوا لي تسلم ايدك يا لولا. كمان ولادكم يستاهلوا ان انتوا تعملوا كل حاجة في البيت.